كي راكم باغي ديروا تشاركوا في الاستقرار تاع الجنوب؟ ما كانش انفصال في الجنوب. بصح رانا نقولوا للناس اللي يحكموا في الجزائر العاصمه، ثم تحكموا احنا نخدموا. راني نقول الله غالب، شاءت الظروف ان la gestion المركزيه تحكموا في الفلوس، تحكموا فينا عن طريق الفلوس. حقنا وما عطيتوه ليناش. شبابنا ضعيف. الدراهم اللي فلستوهم، صح لازم تستعرفوا باللي كاين مال ملايير مشات في الشطيح والرديح، كنتوا تعطوها لولادنا خيمه ولا الجزائر. لا، كيف غادي تردوا داعش؟ داعش على الحدود، احنا اول من يتصدى لها. راني واضح في الخطاب ذا. وبالتالي احنا عندنا مشاكل في بزاف القطاعات. رانا نقولوا لحكام الدولة اللي تتخيل ما السيد الرئيس بلي انه وزراء عمرهم ما جاونا. تتخيل انت هذا اللي باغي يقول باللي انا راني مع رئيس الجمهورية ونحمي ظهره، يخطب علينا في برلمان تاع الشعب ويقول لنا راني جايكم، والله ما جاو. كي يسموها انتوما؟ هذا مسؤول دولة يقول المنطقة راني جاي ونجيكم نزوركم، والله ما جاو. وفيهم واحدين جاو، حنا دايرين له ال programme باش يزور ويشوف بالبلديه وبلديه، يدير بلديه ويروح. كي يدير ما يخدمش الحال. هاد التصرفات اللي راني ننتقدها، هذه التصرفات هذه حقره، هذه حقره. وكان ما نقولش الكلام ذا ونزوق في الهضره، هذا والله ما يرضوا عليا، والله نذلني الشعب، والله ندي العصا يوم جهنم. في خاطر نسول نقول لك واش في خاطري. انا درت في 30 عام ولا بصح نقولها لك. تفضل. يديروا البيستون في الحكم هنا المناطق هذه بين القبائل والشويه يتهلاو فيهم، احنا حاضرين. راك سمعت هذه مني. انت تتهم بالجهويه، يعني كانه كاين جهويه، كاين جهويه في توزيع المشاريع. كاين وحدين يديروا الجهويه وكاين العظمه، وحنا دايرين لا شيء. هذو اين وزراء؟ هذه السلسله في النظام، ما عندهمش ورقه من عند بوتفليقه قال تصرفوا، لكن تصرفوا رواحهم. ماشي قامت القيامه واش قال رب اللي على منطقه القبائل راكم حاضرين، ما قالهاش. كيفاش هو يقدر يقول احنا ما نقولوش؟ الا مالنا احنا تحت الاستعمار؟ احنا ياك احنا ثاني جزائريين، ياك احنا ثاني عندنا الشهداء. تتكلم عن الجنوب. يا بارون، احنا ثاني منطقه تاع بارون. تتكلم عن الجنوب انت بصفه عامه. نهضر على الجنوب. الجنوب دار فيه ربي الرزق، ربي اللي خلق الرزق دار الرزق في الجنوب. عيب هما اللي في السوق. هذه ماش دعوة تمرد، رانا ضد نقعدوا في بلادنا وناكلوا حجر بلادنا وندافعوا عليها بقات الملكان ولا الجن. هذه هي الرزنة تاع أصحاب الجنوب. ولكن الساكت عن الحق شيطان واخرس. أنا عيب عليا نمثلهم ونسكت نخاف. راني نقول لكم ونعاود لكم، والله ما ندخل الشعب، وراني نعاود لك راك تسمع. سنتحمل وزرها اليوم، لا نخشى احدا. الجنوب ماهوش من منطلق عنصري، من منطلق فوري وطني. الجنوب يقتل كل الجزائريين. راني شرحت القبائل عايشين على بحر الصفراء من 100 عام، الشاوية عايشين والمصاب عايشين. الجنوب يضم كاع الناس، انما la région فقيره. وكيف بشر ما كانش بشر؟ كيفاش نتايا في ديدوش مراد ولا ريديز ليها اللي كيعيطوا لها في الشارع واحد عندك 20 طبيب وحنا نشتكوا لكم. راك شحال سنه الخام باش تجيش معانا، باش تجيش حرنا، كلشي في عينك من ولا فجر. دور على وين مشيتي سكران باش توش من ندير. ما نتعاملوش مع السلطه. راني نقول قصرت في حقنا.